بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت إذ قال يوسف إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله خالق.